كيفين بلاك، استاذ قدم الاستقالة ديالو بسبب الروائح الكريهة المنبعثه من التلاميذ ديالو. تقولوا لي quand même، c'est vrai، كاين اساتذة في اوروبا، في امريكا، اللي كيقدموا الاستقالة بسبب صعوبة المهنه، بسبب عدم الشعور بالامن، فرضية التعرض للاعتداءات الجسدية من التلاميذ المزعزعين نفسيا، mais بسبب الرائحة الكريهه؟ alors اذا عرف السبب بطل العجب. القرية اللي كيقري فيها كيفين بلاك تعاني بزاف من ندرة المياه، وهاد الوليدات اللي كيقريهم في الصف الابتدائي كيعانيو من تبول لا ارادي ليلا في الفراش، et du coup الصباح كيجيو ما غاسلينش، et je vous laisse imaginer.